حفيظ الدراجي تصلي تقول لنا شعبان رمضان، انا والله ما نامنك. انت اكبر فتان، وانت اكبر اللي سبيت المراة المغربية، وانت اكبر حاقر، وانت اكبر حاقود، وانت اكبر حاسود، وانت اكبر ما كبير. انا اقسم لك بالله نحاسبك يوم القيامة. انا واحد بوحدي نحاسبك يوم القيامة، نحاسبك يوم القيامة، ونتلاقاو تما ونتحاسبوا انا وياك، لانه انت هو اللي درت الفتنة كاع في كل شيء. غادي تكملها ان شاء الله باذن الله في السبيطارات، وجري وجري. هذه من جهة، حايد عليا من دوك غادي نكشفوا خيوط المؤامرة اللي كانت اللي داروها مع المنتخب السنغالي باش يدير الاخر. هنا من بداو في الاول، انا حكينا كيفاش بداو داروا المشكلة. الاتحادية ديالهم دارت بيان للجمهور باش يعرض لهم في المطار باش يبداو يديروا السينما. هذيك هي السينما اللي commençات، لانه بنادم باش تعرف بالله حلوف هذا المدرب على شوية دولار ولا ما على باليش ولا ما عرفتش عندهم هذيك الفلوس اللي عندهم حتى اللي ما تسواش، بدل كاع الوجه ديالو. تخيل انت تجيب انسان وتتهلا فيه في طنجه وتوكلوه في طنجه وفي احسن فندق في طنجه، غادي نحطو لكم هنا، وخرجوه من طنجه. تعرف باش خرج صاحبي؟ يصفقوا عليهم مساكين هذوك المعاملين، حطيت لكم التصاور هنا، يصفقوا عليهم كل شيء وصيفطوهم وغادي في امان الله. ولكن الداخل ديالو حقود على المغرب، الداخل ديالو ماشي زين، الداخل ديالو غادي تكملها مال وتكملها بوليداتك ولا تكملها. المهم شت والله ما تطفر، ويجي النهار فين تستعرف كيما راهم يستعرفوا المصريين. شت حسام احمد حسام ولا سميتو اللعابه القدام شو صارينهم، غتجي بحالهم. لا انت لا ساديو ماني. ساديو ماني قال لك بنا سبعة ديال تبني 17 جامع. هذا الحرام اللي ديتو والله ما تطفروا به، تبني 17 جامع. بصح الشيء اللي درتو في هذا الكاس افريقيا والله لا طفرتو، لانه انت شاهد على الخيانة وشاهد على كل شيء، والله لا طفرتو. هذه من جهة، وغادي تكمل عليكم مال والايام بيننا، لانه بنادم من يكون خائن تكمل عليه. عارف تقدر لا قدر الله يقعرك شي واحد يبليسيك يضربك تجي للسبيطار حتى موت. يعني شت الخائن واش يصرى له، هكذا يصرى له. هذه من جهة. هذاك المدرب اتصل به من خرجوا، تفاهموا مع الجمهور باش يدير الفتنه. راه كانوا متفاهمين مع الجمهور الاتحادية ديالهم قبل باش يديروا الهرج باش ينوضوا كاع. هادشي كان مخطط ومدروس معاهم الحاج ديوف، لانهم موالفين يديروا الفتنه. داروها في النصف النهائي في كاس افريقيا في تونس. ها هما التوانسة نوضوا معاهم الحرب، والتوانسه قالوا نروحوا نسحبوا. تونس سجلت الهدف وهما نوضوا الحرب. نوريكم التصاور ديالهم هنا، موالفين عندهم دواسه خامجين. بصح نقول لكم حاجة، نقسم لكم بالله غير تخلصوها مع المغرب، والله غير تخلصوها مع المغرب، تخلصوها صحيح. لانه انسان اللي ماشي راجل ماشي راجل، واللي المغرب غادي ينظم كاس العالم وينظم كاس العالم للانديه، وانتم دوروا فين تنظموا la Coupe d'Afrique بدل الاول. يا واحد الرخيص، يا واحد المدرب الجبان، يا واحد المدرب الرخيص، انت اكبر رخص. دور فين تنظم la Coupe d'Afrique اللي ملعب في اوغندا 17 عام، وانتم عاد ملعب واحد درتوه وفيه الحلبة قدها قداش، تلعب فيه مقابله وغدوه ما يتلعبش، طيح الشتا صافي، مقابله واحدة تلعب فيه. انتم رخاص، انتوما خاص انت surtout هذا المدرب ديال السينيغال، انت ارخص واحد شفتو على الكره الارضية. الا عارفك راجل هضر على افريقيا فين تدرب، فين دير كاس افريقيا، عاد هضر على المغرب وكاس العالم. كبيرة عليك المغرب، جيت تخدم اجندة بصح ما سلكتلكش مع المغاربة، ما تاكلش ومع انفانتينو. عارفك اصاحبي انت درك وسخت الصوره، انت عارفوك بلا جاي دير اجندة. انت من خرجت اللعابه ديالك صافي كملت تما، مت انت، مت انت، مت صافي، بالخصوص مت، لانه ضربت عيامات تمشي كاع الاعلام ودير وتبغي تتصل ودير اي حوايج، بصح ما تاكل حتى حاجة، ما تطفروش. هذه من الاخر، وانا نقولها لك ونعطيها لك رسمي، ما غاديش تطفروا. انا قلت لكم هذا فارس عوض، هاد الناس هادو والله لا جهلونا. بنادم جايين يخدموا اجندة، جايين يخدموا حسابات معاهم وليد صعدي زعما باش طيحوا القجع من الكاف. المغرب راه هنا، المغرب هرب عليكم. شوف انا شنهار يكمل ان شاء الله القجع كاس افريقيا وهذوك الملاعب العالمية 15 ولا 20 اللي غتكون كاع مغطيه والبنية التحتية، ما عندهم ما يدير ب la CAF. انتوما غادي تجيو تمسحوا له الصباط ديالو وتسلموا له الصباط ديالو باش ينظم لكم، غير الخنز ديالكم ما ينظمهاش، والله ما ينظمها. واش انسان غادي تقول المغرب هنا ونجي انا ندخل ب la CAF زعما باش غادي ندي حقي؟ انا ما ندخلش هاك la CAF ديالي، هاك تديها بعفنها. بصح انا عندي مستوى هنا، غادي تبقاو نجي نجيب كاس العالم الاندية، نجيب اسيدي تلعب غير نجيب غير برشلونة وريال مدريد يديروا كلاسيكو والسلام عليكم، عندي ملاعب عالمية. صاحبي انا روجت ندير بك انت يا معفن. غادي واحد يبات في الشارع، وواحد يبات في الزنقه، وواحد ما يخلصش l'hôtel، وواحد ما يخلصوش الطاكسيات. المغاربة كانوا يديروا فيكم خير يا وجه الرخص. المغاربة يديروا فيكم خير، الطاكسيات ما يخلصوهمش، الطوبيسات يركبوا gratuit، وفي الاخير جايين ديروا هذيك زعما حنايا وتخرجوا صدوراتكم. ها اقسم لكم بالله عندي فيديوهات، غدوه ان شاء الله غادي ن commencer نكشف لكم حقائق من الاول لل détail، بانه هاد الناس كانوا يركبوا gratuit في المغرب. المغرب دار معاهم اللي ما داروش، وبالتالي عضوا اليد اللي تمدت لهم. والله لا طفرتوها. يعني باش تتبعوا الجهل، لانه الجهل ما عندهمش الوعي. كون كان عندكم الوعي تعرفوا هاد الشعوب اللي مشات تحتفل. راني على الشعوب اللي احتفلت وما عارفاش علاش احتفلت. المغرب راه صاحبي راه هنا في العالميه، ومشى بنيه تحتيه، مشى كل شيء، مشى ترجع قلع. ولكن انت من احتفلت، شكون اللي خلاك احتفلت وانت في القاع؟ انت ما عندكش والو والو، وانت في القاع. مصر صاحبي ياكلهم الدود، ياكلهم صاحبي. بلاد ما فيهاش حتى حاجه، ما فيهاش حتى حاجه، حاشاكم كل شيء. حنايا عاود راك تشوف فضحنا حنا. نهار جا هذاك سبيد جبد كل شيء. ها صاحبي، فين تقارنوا راسكم مع المغرب؟ يا وتبعوا هذاك الشيء الجهل ديالكم، فرحانين الهزيمة المغرب، ها المغرب هازم، ومن بعد طاح. ها غادي يوليو قويين، ومن بعد المغرب عندهم منتخبات وعندهم les pattes وخدامين، وغدوه يمشيو لكاس العالم ويوصلوا la finale. وانت والدور ديالك، انت راك عاد في القاع، انت تبقى في القاع والمغرب راه هنا. وراه مشكل، هذا هو المشكل اللي ما بغيتوش تدخلوه لراسكم. ها النجمه، ومن بعد دي 10 ديال النجمات، تعرفوا تدي 10، ولكن شوف هو فين راه وشوف انت فين راك. شوف هو ال budget ديال في الشهر شحال يدخل، وشوف ال budget ديالك انت شحال تدخل. المصري عايش بالفول، يقول لك انا، الاخر عايش بما كانش، السينيغالي ما كاينش كاع اصلا. نهضروا la logique. افريقيا هذه غارت من المغرب، غارت بالبنيه التحتيه، غرتوا بكل شيء، غرتوا بانه دولة تقدمت عليكم. مش لا غاز لا بترول. شفتوا دولة مشات ما عندها بترول ما عندها غاز، شفتوها قلعات صناعة السيارات، صناعة كل شيء، الاسلحة والارض. شوف بلا ما ندخل، المهم صناعة السيارات، صناعة اي حاجة تخدمها عندها في البلاد. في الفلاحه، الشتاء ما ريضتش. تخيلوا الشتاء تبدا من شهر 10 يمكن ولا شهر 11 وهي تصب في المغرب، لحد ساعتنا ما ريضتش. انت ما طاحش عندك الشتاء، تعرف علاش ما طاحش عندك الشتاء؟ بقلبك لك حل. هذا هو المشكل، هذا هو المشكل. خير خير ماشي دير ربي يطيح الشتاء على بلاد. وزايد من اكبر حافظة القران، من اكبر بلد، من اكبر حافظة القران. يا واش راكو عارفين واش راكو ديروا ولا ما راكوش عارفين؟ والمغرب راه هنا، حاولتوا باش تعزلوه في افريقيا ما يتعزل لكمش. بغيتوا تخلقوا له مشكل مع السينيغال باي طريقه. شتو راه قال لك اللي حفر شي حفره لخوه هو اللي غادي يطيح فيها، والايام بيننا. انا عارف حافظ الدراجي والاعلام ديالنا اللي مسكين كان جن جنونه من نهار اللي المغرب شد الكاس الافريقي، جن جنونه، ما غاديش ينظموه، ما عندهم. والله القسم غادي نولي ندير عليكم افلام، ما عندي ما يدار. غادي نهضر عليكم حلقة بحلقه. قبل كي كنتو تقولوا على المغرب ما واجدش وما غاديش يوجد، نهار وجد خرجتوا لنا قلتوا ودي الملاعب غادي يسقطوا، الملاعب غادي يطيحوا. ونهار انطلقنا في المسابقة قلتوا الملاعب تكون الشتاء غادي يغرقوا، وواحد قال لك غادي يحبس الشتاء. المهم شي واحد شي حوايج غادي ندير عليكم حلقات، انا ليكم بالمرصاد والله الا حلقات. ما كان ما يدار اللي غادي نولي لكم درك ليكم حلقات حتى نشوفوا العقوبات ديال هذا المدرب شحال غادي يدي، لانه نتوما ما تستاهلوش المغرب. الافارقة تبقاو ديما صغار كيما ضفدع. هذاك هو ضفدع في المستنقع، خليه تما في هذاك المستنقع ديالو، في هذاك الاخر ديالو. ها هما أو فارس عوض قال لها، قال لك جوج كلمات دارها، ضفدع في المستنقع ما يزيدش يتحرك، خليه تما صافي. كمل معاكم فارس عوض انه بشر بنادم باش يشوف البلاد ويشوف واش راه خاصو. نفرح السينيغال ربحت الكاس، وراه شوف المغرب، يلا ها السينيغال ربحت الكاس ومشات. يلا روحوا شوفنا المغرب وصورنا المغرب وصوروا لنا المغرب وشوفوا واش في المغرب. يلا ها وقارنوها لنا بمصر ولا بحنا ولا بالسينيغال ولا بالدول الافريقية. السينيغال دات اللقب، اشوف تقعدوا 20 عام وندوروا 20 عام وتفكروا هذا الفيديو. المغرب يزيد يطلع وهما يبقاو هذاك هو الحجم ديالهم، ما يطلعوا ما والو، ما يزيدوا ما يهودوا ما، يبقاو هاك قاعدين في الارض. هذا هو الفرق ما بين دولة تبنى ودولة باقا قاعدين في الارض. يلا تهلاو في راسكم، السلام عليكم. حفيظ دراجي، والله دير اللي دير، لا دخلتوا في جنة. يلا السلام عليكم.